مرحبا بك أحمد. يبدو أن هذه الجلسة لا تزال مستمرة للبرلمان التركي، ولكن ما المتوقع منها؟ هل توجد أي معلومات حول طبيعة القوات وحجم القوات والدعم العسكري الذي ستقدمه تركيا لحكومة الوفاق الليبية؟ نعم جمال، بالواقع أنه منذ ساعتين تقريبا بدأت هذه الجلسة البرلمانية الطارئة من أجل تفويض الجيش أو تمرير هذه المذكرة لتفويض الجيش بالقيام بعمل عسكري في ليبيا. الآن هي كلمات لرؤساء الأحزاب ورؤساء الكتل البرلمانية، منهم من يعترض على هذه المذكرة كحزب الشعب الجمهوري وكذلك حزب الجيد، ومنهم من يؤيد هذه المذكرة وهو حزب العدالة والتنمية بطبيعة الحال، هو الحزب الحاكم والمتقدم بهذه المذكرة إلى البرلمان، وكذلك بجانبه حزب الحركة القومية وحزب السعادة. فبالتالي يمكن تمرير هذه المذكرة بسهولة من حيث العدد، سيما أن الأغلبية والأكثرية هي عند العدالة والتنمية، بحيث مع تكتله مع الحركة القومية يشكل قرابة 330 مقعدا في البرلمان. بالتالي من المنتظر أن تمر هذه المذكرة بشكل سلس في الجلسة الطارئة. طبيعة هذه القوات لم تصدر بشكل رسمي تصريحات عن الجهات التركية حول طبيعة هذه القوات وما عددها وما هي مهمتها بالتحديد، لكن يبدو أن المذكرة تضمنت بعض التفاصيل التي انتشرت مؤخرا، وتقول بأن هذا الاتفاق العسكري الحاصل بين تركيا وليبيا هو 3 سنوات وليس سنة واحدة، لكن سيتم تجديده كل عام مرة واحدة. فبالتالي هذه المذكرة هي مذكرة تفويض فقط لعام واحد، سيتم فيما بعد تجديد هذه المذكرة كتلك المذكرات التي كانت تفوض الجيش التركي القيام بعمليات عسكرية في سوريا وكذلك في العراق. كل عام يكون هناك تصويت حول هذه المذكرة. أيضا سيكون هناك إنشاء مركز أو قاعدة عسكرية من أجل التدريب والاستشارة وتأمين سلامة الليبيين حسب ما تنص المذكرة، وكذلك سيكون هناك مساندة جوية وكذلك بحرية للقوات البرية المتواجدة على الأراضي الليبية خلال الأيام المقبلة إذا ما تم تمرير هذه المذكرة بطبيعة الحال وتم إرسال القوات إلى ليبيا. أيضا هناك لم يتم الحديث عن تفاصيل هذه القوات وطبيعتها، وبقي هذه النقطة متروكة للرئاسة التركية، وهنا ربما إشارة للقيادات العسكرية كوزارة الدفاع ورئاسة الأركان.